هل تعلم أن علاج السحر المأكول بماء المطر يعد من أسرع العلاجات؟ هذه الوصفة مقدمة لك من قناة عائشة الهواري في سبيل الله. استغل الأمطار الغزيرة في هذه الأيام لعلاج نفسك. إن استطعت الحصول على كوب من ماء المطر وقرأت عليه سورة الفاتحة 7 مرات وآية الكرسي 7 مرات والإخلاص 7 مرات والمعوذتين 7 مرات، ثم اشربه 3 أيام على الريق، فإن السحر يخرج من جسدك كما يخرج السهم من الرمال بإذن الله،